في توزر. بشوية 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 يا عم عبد الله. قاعد في حومتنا وجابت لنا قفتنا. شو نقولوا، التوزريه ولا التوزريه؟ التوزريه يا عم بوزينه ومحليهم. أنت ما أنت، أنت رسم عبقري من فن هذا الوجود، فيك ما فيه من غموض وسحر وجمال منعم مملود. مال نهار مبروك. علاش؟ تقابلنا احنا وياك وحكينا احنا وياك والله مصلي على النبي. انا نهار مبروك طالعه على الجمال نتاع عم الصباح وش نعمل دوليشه في الجريد. يا ربي عدو بالتلم دخلنا لعبه. هاي شدوا روحك. برجولية اللي نصلي على النبي. عم صباح يا اخي فكيت المتقدم تاع البرنامج واش حكيت؟ وليت تقدم انت يا عم صباح.